السماء. يا ناصر المظلومين، يا مغيث الملهوفين، اللهم انصر أهلنا المرابطين في فلسطين، اللهم انصر أهلنا الصابرين في غزة، اللهم ارحم شهداءهم واشف جرحاهم واجبر كسرهم وقوي رجالهم وانصرهم على أعدائك وأيدهم بجنودك وثبت أقدامهم وفرج كربهم وكن معهم يا رب العالمين يا رب العالمين. اللهم يا قوي يا عزيز، عليك باليهود المعتدين الظالمين المفسدين، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم يا رب، اجعل كيدهم في نحورهم يا رب، نعوذ بك من شرورهم، أرنا في اليهود عجائب قدرتك، اللهم لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم للعالمين آية يا الله يا الله يا الله، أرنا في اليهود عجائب قدرتك.